وانا بقلب على تيك توك ظهر لي فيديو عن 5 حاجات مستحيل تعرفهم. ظهر لي ب3 صور تقريبا ترتريا وعليها وش صدى عامل كده، وعليها صوت الحوت اللي هو تحسه خارج من الدارك وهو المفروض يخوفك، بس هو في الحقيقه بيموتك من الضحك. قلت اقرا تعليقات التيك توك، لقيت واحده بتقول لي ضحكت معاني يا دكتوره، ضحك عليها حضرتك يعني، وواحد تاني بيقول لي حبيبتي اتخبطت، واحد بيقول ابويا ضربني. بس انا ما سكتش ودورت كويس لحد ما لقيت الزتونه وجاي اقول لك عليها. فبس ما تنساش تشترك في القناه عشان تشوف اللي جاي وكده. فيلا بينا نبدا. لو انت بصيت للخرائط القديمه هتلاقي قاره كبيره، وهي قاره ودوله في نفس الوقت، واسمها هو ترتاريا. في ناس كتير ما تعرفش عنها حاجه، ولو انت دورت عنها مش هتلاقي اي معلومات مفيده. قاره ترتاريا دي اكبر دوله في العالم القديم، وده كان شعارها، ايوه هو اللي متداس عليه في عالم روسيا دلوقتي. تعتبر ترتاريا مصطلح جغرافي واسع استخدمه الاوروبيين في العصور الوسطى، اشاره للمنطقه الشاسعه اللي بتمتد ما بين بحر قزوين في الغرب للمحيط الهادي في الشرق، وشملت اجزاء بتعرف النهارده بكازاخستان وسيبيريا ومنغوليا وروسيا. ما كانتش ترتاريا كيان موحد، بل كانت موطن لمجموعه متنوعه من الشعوب والثقافات، بما فيهم التتار والمغول والتركمان والسلاف. السلاف دولت اللي هم الروس. اشتهرت ترتاريا كمنطقه ذات اهميه جيوسياسيه، يعني سياسيه وجغرافيه في نفس الوقت، اديني بعلمك. وكانت ذات اهميه ثقافيه واقتصاديه هائله برضه، وكبرت وترعرعت فيها امبراطوريه قويه زي المغول اللي سيطرت على مساحات شاسعه من اسيا واوروبا. اتميزت شعوب ترتاريا بمهاراتها في الحرب والفروسيه، ومع مرور الوقت ضعفت امبراطوريه ترتاريا وتم استيعاب اراضيها او احتلال اراضيها. بس هم بيقولوا كده، بيقولوا استيعاب، مش فاهم استيعاب ليه يعني، مع انها احتلال عادي. تم استيعاب اراضيها من روسيا والصين، يعني تم استبداله باسماء اكتر تحديدا زي اسيا الوسطى وسيبيريا. الكلام ده اللي موجود في الكتب، لو انت دورت او سالت اي حد عليه هيقول لك الكلام ده. بس ليه الكلام ده ممكن يطلع صح؟ الكلام ده بيفكرني بجمله قالها المؤرخ الانجليزي ارنولد بويني، بيقول حصلت خناقه قدام بيتي وبعد 6 ساعات سمعتها من الجيران ب6 روايات مختلفه، فما بالك بقى باللي حصل من مئات السنين. وعشان كده مش هنبالغ لو قلنا ان نص التاريخ مزور. يعني الغرب لما راحوا ابادوا الهنود الحمر واستعبدوا قاره بحالها اللي هي قاره افريقيا، ما طلعوش بعد كده قالوا احنا مجرمين وقتالين قتله، لان مفيش حد هيطلع نفسه غلطان. ولو انت سالت واحد اسرائيلي دي ارض مين، في الاصل هيقول لك دي ارضي، مش بجاحه منه ولا حاجه، هو اوريدي بجاحه، هي بجاحه بس مش بجاحه مقصوده يعني، لانه في الحقيقه ده اللي بيتدرس له. لو انت بصيت المنهج بتاعه بيقول ان دي ارضه، مع ان ابوه روسي وامه المانيه. ففعلا لازم تفتح عينيك وما يكونش تفكيرك بس على الحاجات اللي موجوده في الكتب والحاجات اللي بيقولها لك بس. نيجي بقى في النظريات والحاجات الحلوه. بيقول بعض المؤرخين الحاليين ان المؤرخين اللي عاصروا ترتاريا تعمدوا ان هم يخفوا تاريخ ترتاريا لدعم روايه تاريخيه محدده وتقليل اهميه الحضاره دي في التاريخ. نيجي بقى للصين. في فرضيات بتقول ان قصه سور الصين العظيم اللي نعرفها مش حقيقه، وان الحقيقه السور ده اتبنى من شعب ترتاريا عشان يبعدوا الصينيين عنهم. او ليه هيبنوا ابواب على الجنب التاني من السور؟ ليه هيعزموا الاعداء على العشاء؟ والدليل عن الكلام ده ان التاجر والمستكشف الشهير ماركو بولو لما سافر لقاره اسيا عام 1271 ما جاش على ذكر سور الصين العظيم خالص، مع ان سور الصين العظيم اتبنى فعلا عام 220 قبل الميلاد. وكان ماركو بولو معروف دايما بتوثيق رحلاته. النظريه الاولى بتقول ان قاره ترتاريا كانت امبراطوريه متقدمه وعندها تكنولوجيا عظيمه، وهي تكنولوجيا الطاقه. فقاره ترتاريا كان عندهم الات بتسحب الطاقه الحراريه من الغلاف الجوي، وكان عندهم محطات توليد للطاقه، والطاقه دي هدفها هو توحيد سكان القاره من خلال موجات صوتيه. ويقال ان الالات اللي تسحب الطاقه دي ما زالت موجوده، ولكن تم تحويلها لكنائس للتستر عليها عشان يستخدموها في الحاجات اللي ليها علاقه بالمؤامره اللي بيتكلم عنها العالم دلوقتي. ممكن تقول يعني، وده الصراحه عندك حق، في ناس في القرون الوسطى ازاي هيكون عندهم الفكر والتطور ده يعني. بص انا فاهم الموضوع ده مش هيدخل دماغك طبعا، بس النظريه اللي احنا بنقولها دي ترتاريا بتعتبر زي اطلانتس، فاهم؟ الترتاريون جمع ترتاريا يعني اشخاص طوال جدا، بيبلغ متوسط طولهم حوالي 2.5 ل3 امتار. احنا ممكن نعتبرهم عمالقه بالنسبه لمتوسط طولنا الحالي اللي حوالي 180 سم تقريبا. طب ترتاريا راحت فين؟ في فتره في التاريخ مش معروفه تحديدا امتى شنت اماره موسكو الروسيه الحرب ضد شعوب ترتاريا، ومن خلال الفيضانات الطينيه واسلحه الطاقه والاباده الجماعيه المجدوله اصبحت الارض مهجوره من العشرات الملايين من البشر. تمت سرقه كل الهندسه المعماريه والتكنولوجيا الخاصه بيها، وتم نقلها للحضاره الحاليه. وبعد الحرب دي بقى اسم القاره هو روسيا، بقتش قاره، بقت دوله بتعبر بين قارتين وهي اسيا واوروبا، لكنها ما زالت اكبر دوله في العالم. تاريخ روسيا مبني على دم شعب تاني اتدفن تاريخه تحت التراب، عشان كده ما درسناش حاجه عنها وما سمعناش حاجه عنها حتى بالصدفه. الحقيقه دي ان تم اخفاء جزء كبير من ثقافه ترتاريا من الشيوعيه السوفيتيه، كذلك برضه من الحزب الشيوعي الصيني، لدرجه انها جرت محاولات لمحو مشاركتها التاريخيه. ومع كده في كتير جدا من الخرائط اللي بتؤيد وجود ترتاريا. من المحتمل ان تكون حضاره ترتاريا دمرت في القرن ال19
القرن العشرين. النظريه الثانيه وهي بتفترض ان ترتاريا كانوا مسلمين. ترتاريا كانت بتحد فرنسا من جهه الغرب وسيبيريا من جهه الشرق. انتشر الاسلام فيها في القرون الاخيره وسيطروا عليها الاسلاف من 400 سنه ومش 1000 سنه زي ما بيقولوا الروس. اما الروس بطمس تاريخ ترتاريا بالكامل، قبل 100 من 200 عام مسحوا كل حاجه. كانت ترتاريا بتشمل بلغاريا وصربيا واليونان ورومانيا واوكرانيا وجورجيا والقوقاز وسيبيريا وكازاخستان ومعظم شرق روسيا، حتى الصين كانت بتضمها. تم تطهير عرقي ضد المسلمين، قتل فيها ملايين من المسلمين، وعلى مدار القرون اتوسعت روسيا للشرق والجنوب على حساب المسلمين. ترتاريا كانت دولة إسلامية أخفوا تاريخها عن العالم، كانت موجودة في الخرائط القديمة. كانت القبائل التركية الآسيوية بتحكمها من القرن السادس الميلادي. ما كانش للروس وجود في شرق آسيا إلا بعد الاحتلال. كانت المناطق دي تبع ترتاريا، كانت تحت حكم وسيادة المسلمين في الوقت ده. لكن كالمعتاد للأسف تم تزوير التاريخ وتحريفه من الإسلاف والغرب. ومع بداية ضعف الإمبراطورية العثمانية وتآمر الدول المحيط بها من الشرق، وللنهارده ما حدش يعرف مين بنى البنايات القديمة الضخمة، وكذلك برضو التماثيل الموجودة في المدينة القديمة. والإسلاف ما كانش ليهم أي يد في بنائهم زي ما بيدعوا. في كتير جدا من الناس، وده الشائع أصلا اللي حصل لترتاريا، بيؤكد إن في فيضان طيني ضخم غرق المدينة ودمرها تحت الأرض. بس بالتأكيد إنها كانت عملية تكتيكية مدبرة لمحو حضارة عظيمة ذات تقنية وتكنولوجيا متقدمة جدا عن العالم ساعتها، وللنهارده ما نعرفش عنها إلا قليل جدا. طب طرحنا النظريات كلها، هل ترتاريا فعلا موجودة؟ بصراحة ده شرف ليا إنك سايب كلام المؤرخين والباحثين وجاي عند العبد لله عشان تاخد منه الخلاصه. اشكرك بجد على ثقتك الغاليه دي فيا. بصراحه من منظوري اللي ملوش اي قيمه خالص ان نعم قاره ترتاريا كانت موجوده بالفعل، والدليل على الكلام ده كانت الخرائط اللي اتكلمنا عليها قبل كده. وبرضه في كتب اتذكرت فيها زي كتاب تاريخ روسيا المحرم، وكتاب كيف زيف التاريخ، وكتاب الامبراطوريه التي يصمتون عنها. كما انه في مواقع رمليه ذائبه في الصحراء واللي موجوده بشرق اسيا، وده بيدل على حدوث تفجير نووي قديم في المنطقة دي. وبرضه في وثيقة لوكالة المخابرات المركزية بتدعم النظرية دي. والحقيقة دي كلها ما يعرفهاش غير ربنا والروس والأمريكان، يعني الدول الكبيرة اللي شاركوا في محو ترتاريا لو حصل الكلام ده يعني. وبس كده، أتمنى تكون قضيت وقت ممتع وجميل جدا وما تكونش مليت، وإن شاء الله يكون عجبتك الحلقة. ما تنساش بس تشترك في القناة، ولو عندك نظرية أو أسئلة وجودية أو أي حاجة حابب نعمل عليها حلقة يا ريت تكتبها لي. وبس أشوفك الحلقة القادمة.